السلام عليكم. اليوم غادي نبارطاجي معكم واحد الحاجة شخصية بزاف. دازت عامين على la démission ديالي من واحد الشركة اللي كنت دوزت فيها 5 سنوات. دازو فيها بزاف د الحوايج زوينين وشوية د الحوايج خايبين، وصراحة النهار اللي كنت غادي نمشي فيه صيفط الهجر. كانت لحظة مؤثرة بزاف بزاف، وصراحة ما نساونيش، داروا لي واحد ال cadeau اللي هو بسيط ولكن زوين بزاف، بقى عندي لمدة عامين. هو هذا. اليوم غنديروا ليه unboxing. هذا واحد الكاس، المهم انا عارف الفكرة ديال من واحد الكاس وفيه بزاف د الوريقات، كل واحد كتب لي فيه واحد الوريقه. شوفوا معايا التفاصيل، فهمت؟ شوفوا هادي ديك باش مسدودة هاد البلاستيك. شوف، انا عرفت الفكرة ديالنا. اول حاجة الكاس فيه good luck. عرفتي الكاس الشدة ديالو والله تواع. هما الوريقات لداخل، واو واو. تخيلوا هاد الوريقات اليوم عامين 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 بالضبط بالضبط ما تحلوش اليومين هذا. بعدا شوفوا ال packaging لداخل، داكشي نادر، ماشي افكار ما يطيحوش على اي واحد. هانتوما شفتوا الوريقات، d'accord. بسم الله، نبداو بهادي. شوفوا التفاصيل، واو واو، والله خصني نوريكم والله. شوف كل وريقه شنو فيها، راه شي حاجة بسيطة بزاف ولكن راه واعر. دابا هاد الشيء صراحة ندير ليه بحال واو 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 واو، فكرة واعرة واعرة بزاف. المهم اللي قريناها غادي نحطوها في الكاس. بسم الله. واو، شوف التفاصيل، شوف التفاصيل. عرفتي دابا التفاصيل هي اللي كدير. احسن لاعب ديال التنس، ها ها ها، السي فهد، الله يسهل عليك ويعاونك، راك خويا وماشي صاحبي. شوف مريم، j'espère que cette entreprise saura répondre à tes attentes. Bonne chance. Merci beaucoup Mariam. Merci, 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 merci. Bonne continuation et bon courage. شكون؟ ناجي، امين ناجي. شكرا لك بزاف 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 خويا امين ناجي، الله يحفظك والله يسهل عليك انت والله يسر امرك. Bonjour Fahd, c'est Nejwa. Tu vas nous manquer. Bonne chance dans tes futures aventures. À bientôt. Merci beaucoup Nejwa. والله يحفظ لك سيليا الصغيرة. شكرا لك بزاف بزاف نجوى. Bon courage حسنة. Merci beaucoup حسنة، الله يعطيك الخير. مبابي حكيمي بيان، المهم ديال القلب المانيا ديال good luck brothers مبابي حكيمي. Je vous souhaite bon courage dans cette nouvelle aventure professionnelle. فاطمة الزهراء حماد. Merci beaucoup اختي فاطمة الزهراء، الله يعطيك الخير والله يسر امرك، وشكرا لك انت بزاف بزاف. Bonne chance سلمى، شكرا لك بزاف يا سلمى. Merci beaucoup، merci merci. Bon courage El Asli. Merci beaucoup خويا العسلي، الله يعطيك الخير والله يفرحك. اسامة الطيح: un sourire coûte moins cher que شنو هي دي l'électricité. Un sourire coûte moins cher que l'électricité, mais elle donne autant de lumière. Waouh, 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 waouh. Bon courage chef, merci beaucoup, merci خويا أسامة، الله يعطيك الخير خويا أسامة، راك عزيز وغالي. Hard luck with your new challenge. Thank you Zainab, thank you very much. I wish all the best on your new company. Thanks for everything. A great co-work and a friend. سلمى سبيبي، شكرا لك بزاف بزاف سلمى. Thank you very much. Bon courage سميرة، شكرا لك بزاف بزاف اختي سميرة والله. Maman disait toujours: la vie, c'est comme une boîte de chocolat. On sait jamais sur quoi on va tomber. شكرا لك بزاف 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 على هذا ال message الزوين. Wishing you all the best and success in your new job. سناء. Merci beaucoup اختي سناء، الله يعطيك الخير. Bon courage monsieur خالد، مستر خالد. I'm sad and happy en même temps. اليوم غيمشي شخص اللي عزيز علينا بزاف بزاف، ولكن عارفاه غيمشي لبلاصه احسن ليه. علاش انا فرحانة ليه؟ انا متاكدة منك انك غدير بلاصتك تما دغيا، حيت انت sociable وظريف، عمرنا نلقاو بحالك. اتمنى لك السعادة والنجاح. شكرا لك بزاف بزاف على هذا ال message. صراحة ما كاينش السميه، message زوين بزاف بزاف صراحة خويا وماشي صاحبي، خويا وماشي صاحبي. لقد ادخلت السرور لقلوبنا لمدة طويله، وكنت مرحا ولا كنت مرهما لنا في الظروف القاسية. أنا فهمت concept مرهما. عرفتي هذا، والله إلا هذا صراحة كان خصو يكون شي directeur، الرجل المناسب في المكان والزمان المناسب. صراحة من أعز الناس توا عندي، والله يسهل عليا يا ربي ويفرحو. لأن في ظروف قاسية، أتمنى من الله ييسر أمرك وحفظ لك نسلك من كل السرور. لا تنسى لا صلاتك، لا تهمل صلاتك. واو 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 واو، لا تهمل صلاتك وحافظ عليها ما حييت. حرب استنزاف، السلام عليكم. عرفتي هذا اللي قال حرب استنزاف؟ هذا السي رضا، الله يحفظك اخويا رضا، وشكرا لك بزاف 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 ويخلي لك عزيز عليك. والله الا شكرا لك بزاف على هذا ال message، صراحة واعر. وهاد حرب استنزاف، حرب استنزاف، حرب استنزاف، تنشرح لكم من بعد. خويا فهد، bon courage والله يسهل عليك، العقوبة لينا ان شاء الله حنايا. وتهلا ليا في راسك بزاف وسلم ليا على الدراري كلشي تما، سهام، سفيان والدراري اللي كنعرفهم كاملين. خوك سي سعيد. شكرا لك بزاف من القلب، الرجل الطيب. شكرا لك بزاف بزاف خويا سعيد. بقى واحد وحده حدايا هنا. انا I wish you all the best YAT. هذا ياسين امطاط، الرجولة الرجولة مواقف، وياسين رجولة، ناس ديال الشمال صراحة. والله العظيم، والله الا زعما ماشي مجاملة، ولكن والله الا من اطيب الناس اللي عرفت في حياتي كاملين هما هاد الناس في ال société كاملين. والله حتى الدراري اللي كانوا مشاو، والله لا الدراري لا البنات اللي كانوا مشاو، والله الا من اطيب الناس. والحمد لله العلاقة ديالنا بقات معاهم مزيانه وغتبقى مزيانه ان شاء الله. It was nice working with you. Thank you for all the laughter and good moments. Good luck in the future. حفيظة. شكرا لك بزاف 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 اختي حفيظة، الله يعطيك الخير. Bon courage دنيا. شكرا لك بزاف بزاف اختي دنيا. Merci beaucoup، merci merci merci، الله يعطيك الخير. واو، شي زوين صراحه، والله الا شي زوين، والله ما كيتمل هادشي، تبقى تقرا فيه تقرا فيه، وهادشي غيبقى عندي كامل bien sûr. واو، فنادق وشركات ومؤسسات ومطاعم خالد مرشد تتمنى لكم مسيرة موفقة في تجربتكم الجديدة. السي خالد، الله يحفظك ويجزيك، الله يخلي لكم المطاعم والفنادق والشركات. شكرا لك بزاف اخويا خالد. Bon courage pour la suite، والله يخليك ديما ناشط وغادي تخلي بلاصتك. بوعناني، merci beaucoup بوعناني. Dear فهد، wishing you all the best and successful. ايوب مرساوي. شكرا لك بزاف بزاف خويا مرساوي، thank you very much. Dear فهد، ti auguro il meglio per la tua nuova avventura. Ci mancherai da questa parte، congratulazioni. مريم ادهمو. شكرا لك بزاف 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 مريم ادهمو، muchas gracias. في النهاية بغيت نقول باللي ان الشركات كيمشيو والناس كلشي، هذه بحال سنة الحياة ديال ان واحد كي démissionner من واحد الشركه، ما عمره يقدر يبقى فيها ديما، ولكن الناس عمرهم يتنساو، الحوايج اللي دازو كيبقاو ديما في القلوب ديالنا. شكرا لكم بزاف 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 على هذا ال cadeau ولا على هاد الذكريات اللي دوزنا ولا على الحوايج، اي حاجه، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف.